تاعنا عندنا plus 2100 demandes لحقوا للكاف باش يكوفريو الشان. هي سابقه من نوعها في كل طبعات تاع الشان والكان، ما كانوش لحقوا لهذه الاعداد. وفيه اكثر من 500 صحفي اجنبي راح يحضر الجزائر من اجل la couverture تاع l'événement.